أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله الذي أستغفر الله الذي أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله توبة اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجو السلام حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام تبارك ربنا وتعالى اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيد كرمك احمدك بجميع محمدك ما علم وما لو ولا جميع نعمك ما علمت منا وما لو ولا كل يا محول الاحوال حول حالنا الى احسن الحال بحق افضل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم الله بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده بسم الله الرحمن الرحيم الف لام م الله لا اله الا هو الحي القيوم عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وانزل التوراة والانجيل من قبل هدى للناس وانزل شهد الله انه لا اله الا هو والملائكة واولو العلم قائما بالقسط لا اله الا هو العزيز الحكيم ونحن نشهد بما شهد به ونستودع الله هذه الشهادة وهي لنا عند الله تعالى إن الدين عند الله الإسلام قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء اللهم أرنا لقاك الكريم بلا حساب ولا ولا إله إلا الله والله أكبر من كل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا اللهم صل على سيدنا محمد عبدك وحبيبك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رضي الله تعالى عن آل رسول الله وصحبه أجمعين وعن التابعين وتبع التابعين إلى يوم الدين وعن سيدنا ومولانا ومرشدنا الشيخ محي الدين السيد عبد القادر الجيلاني الأمين المكي ربنا وتقبل منا إنك أنت السميع سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله اللهم آتنا خير الدنيا وخير يوم واصرف عنا شر الدنيا وشر يوم اللهم آتنا خير الدنيا وخير يوم واصرف عنا شر الدنيا وشر يوم اللهم آتنا خير الدنيا وخير يوم واصرف عنا يا ربنا يا مولانا جميع شر الدنيا وشر يا إله الأولين والآخرين يا ذا الجلال برحمتك يا أرحم الراحمين امداد كن امداد كن ازبند غم آزاد كن دردين دنيا يا غوث الأعظم يا غوث الأعظم چھک پیر عالم بے نظیر چھک پیر عالم بے نظیر یا غوث الأعظم دستگیر یا غوث الأعظم دستگیر آل نبی بدر منی آل نبی یا غوث الأعظم دستگیر یا غوث الأعظم دستگیر داجن دواش دیدار چون داجن دواش دیدار چون مرزن شفا چکفتار چون مرزن شفا چکفتار مرزن شفا چکفتار دار شفا چدربار چون دار شفا دربار چون یا غوث الأعظم دستگیر یا غوث الأعظم دستگیر
آگا سورس کر قیامت نظر سورس کر قیامت نظر رٹ جائی تمی کت بن اندر رٹ جائی تمی کت بن اندر ادل تمی نظری کری تاو اک نظر تمی نظری کری تاو اک نظر یا غوث العظم دست گیر یا غوث العظم دست چانین مریدن یہ پجا چانین مریدن یہ پجا ظلم جتبر بلکل وجا ظلم جتبر در ناری غم عالم دجا در ناری غم عالم دجا یا غوث العظم دست گیر یا غوث العظم دست گیر تمی نظر کری تو اک نظر تمی نظر کری تو اک نظر یمی نظر زندگی جانور آگا دل سن گمیت مرد تر دل سن گمیت مرد تر آگا غوث العظم دست گیر وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه واسلم اللهم انت السلام ومنك السلام واليك يرجع السلام حينا ربنا وادخلنا دار السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيدك احمدك بجميع محمدك ما منها وما لو على ولا جميع نعيمك ما علمت منها وما لو على ولا كل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يكفو عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديه وما ولا يحيط إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي سبحان الله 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 سبحان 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 الحمد لله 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 الله اكبر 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 الله اكبر
شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله الملك الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله العزيز الغفار إلا الله الكريم الستار لا إله إلا الله الكبير المتعال لا إله إلا الله خالق الليل والنهار إلا الله المعبود بكل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بكل إحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله إيمانا بالله لا إله إلا الله أمانا من الله لا إله إلا الله أمانة عند الله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لا إله إلا الله حقا حقا لا إله إلا الله إيمانا تعبدا وركا لا إله إلا الله تلطفا ورفقا لا إله إلا الله قبل كل شيء لا إله إلا الله بعد كل شيء يبقى ربنا ويبنى ويموت كل شيء لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق اليقين لا إله إلا الله العلي العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا الله أكرم الأكرمين لا إله إلا الله أرحم الراحمين لا إله إلا الله حبيب التوابين إلا الله راحم المساكين لا إله إلا الله هادي المدلل دليل الحائرين لا إله إلا الله أمان الخائفين لا إله إلا الغياث المستغيثين لا إله إلا خير الناصرين لا إله إلا الله خير الحافظين إلا الله خير الوارثين لا إله إلا الله خير الحاكمين لا إله إلا الله خير الرازقين لا إله إلا الله خير الفاتحين لا إله إلا الله خير الغافرين لا إله إلا الله خير لا إله إلا الله وصدق وعده ونصر عبده وعز جنده وعزم العذاب وعده ولا شيء لا إله إلا الله أهل النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله عدد خلقه وزنة عرشه ورضا نفسه ومداد لا إله إلا الله صاحب الوحدانية الفردانية القديم أزلية الأبدية ليس له ضد ولا ند ولا شبه ولا لا إله إلا الله وحده لا شريك لا له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت على كل شيء قدير وإليه المصير هو الأول والظاهر والباطن وهو بكل شيء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك اللهم لا مانع لما أعطيت ولا لما منعت ولا
قضيت ولا زلجت منك الجد سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب سبحان علي الأعلى الوهاب سبحان علي الأعلى الكريم الوهاب يا وهاب سبحان ما بدناك عبادتك سبحان ما عرفناك حق معرفتك سبحان ما ذكرناك حق ذكرك سبحان شكرنا كهك شكرك سبحان الله الأبد الأحد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان رافع السماوات بغير أمد سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا سبحان الله الذي لم يلد كفوا أحد سبحان الملك القدوس سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والهيبة والجلال والكمال والبقاء والثناء والآلاء والنماء والكبرياء سبحان الملك الحق الذي لا ينام ولا يموت صبوح قدوس رب ورب الملائكة جبار سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أنت الملك الحق الذي لا إله إلا أنت يا الله رحمن يا يا عزيز يا جبار متكبر يا خالق يا بارئ مصور يا غفار كار يا وهاب رزاق يا فتاح عليم يا قابض يا باسط عاقبض يا رافع معز يا مذل سميع يا بصير يا حكم يا عدل لطيف يا كبير عليم يا عظيم غفور يا شكور يا علي كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب جليل يا كريم يا رقيب مجيب يا غاسي حكيم يا ودود يا مجيد يا غايث يا شهيد حق يا وكيل يا قوي مدين يا ولي حميد يا موسي يا مبدئ معيد يا محي يا مميت حي يا قيوم يا واجد يا ماجد واحد يا أحد يا صمد قادر يا مقتدر يا مقدم مؤخر يا أول آخر يا ظاهر يا باطن يا والي متعالي يا بر يا تواب منيم يا منتقم يا أبو يا رؤوف يا مالك الملوك يا ذا الجلال إكرام يا رب مقسط يا جامع غني يا مغني موتي يا مانيو يا دار يا نافع يا نور هادي يا بديع باقي يا وارث يا رشيد صبور يا ساجق يا سد يا من تقدس عن الاشباع ذاته وتنزه عن مشابهه الامثال ويا من دلت على وحدانيته اياته وشهد بربوبيته مسموعا وايد لا من قله وموجود لا من يا من هو بالبر معروف وبالاحسان معروف بلا غايه وموصوف بلا نهايه أول كريم بلا ابتداء وآخر كريم بلا انتهاء وغفر ذنوب المذنبين كرما وهلا يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا دائما فناء ويا
من بلا زم ويا مدبرا بلا وزير سهل علينا وعلى والدي كل سي لا أوفي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك وعظم شأنك غيرك يفعل الله ما يشاء بقدرته ويعكو ما بعزتي على إلى الله تصير الأمور كل هالك لله وجهه له الحكم إليه فسيكفي قوم الله والسميع حسبنا الله وكفى سميع من اتصم بالله نجا سبحان من لم يذر رب رحيما ولا لا إله إلا الله كريم سبحان الله وتبارك الله رب السماء سبي ورب العرش العظيم والحمد لله رب لا إله إلا الله وحده لا شريك له واحدا صمدا فردا مترا حيا قيوما دائما ابدا لم شريك بالملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبير الله اكبر حسبنا الله لديننا حسبنا الله لدنيانا حسبنا الله لما امنا حسبنا الله لمن بغى عليه حسبنا الله لمن حسدنا حسبنا الله لمن قادنا بالسوء عند الموت حسبنا الله عند القبر حسبنا الله عند المسائل حسبنا الله عند الصراط حسبنا الله عند الحساب حسبنا الله عند الميزان حسبنا الله عند الجنة من حسبنا الله عند اللقاء حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب لا إله إلا الله سبحانه لا ما أعظم الله لا إله إلا الله سبحان الله ما أعلم الله لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له محمد رسول الله حقا صلي على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وصلي على سيدنا محمد كلما رضينا بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه نبيا ورسولا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالصلاة فريقا وبالمؤمنين إخوانا حضرة الصديق وبالفاروق وبذي النورين وبالمرتضى أيما رضوان الله تعالى عليهم أجمعين مرحبا بالصبا الجديد وباليوم السعيد وبالملك عاتبين شاهدين عادلين حياكم الله تعالى في قرة يومنا هذا في أول صحيفتنا بسم الله الرحمن واشهد بأن نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهر على الدين كله ولو كره على هذه الشهادة نهيا وليا نموت وليا نبس إن شاء تعالى أعوذ بكلمات الله تام من شر ما خلق بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض ورب بسم الله الذي لا يضر ما في شيء في رب السماء وهو السميع الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا فاصل النشور أتبانا وأتبع الملك لله العزة والعظمة والكبرياء والسلطان والبرهان لله والآلاء والنماء لله والليل والنهار لله وما سكن فيهما لله الواحد القهار أتبعنا على فطرة الإسلام وكلمة الإسلام وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة صلوات الله تعالى وملائكته وانبيائه ورسوله وامنده وجميع خلقه على سيدنا محمد وعلى واصحابه عليه السلام ورحمة الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رب الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا سيدي
عليك يا من شرفه الله صلاة وسلام عليك يا من كرمه الله وسلام وسلام عليك يا من أعظمه الله وصلاة عليك يا سيد المرسلين صلاة عليك يا إمام المتقين نبينا الصلاة عليك يا شفيع المذنبين شفيع المذنبين الصلاة عليك يا شفيع رسول رب العالمين صلوات الله تعالى وملائكته وانبيائه ورسله فحمد عربي وجميع خلقه على سيدنا محمد وعلى وصحبه عليه وعليه اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين وصل على محمد في الاخرين وصل على سيدنا الملائكه على الى يوم الدين وصل على سيدنا في كل وقت وين وصل على جميع الانبياء وعلى ملائكتك المكرمين وعلى عبادك الصالحين وعلى اله ورحمنا برحمتك يا روزی پاک بیتی گس آمدین یا نبی انتظار بیتی گس آمدین یا نبی سلام علیکا یا سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا چمحال بیمار بیتی گس مدین یا نبی صلی اللہ علیکا یا رسول صلی اللہ علیکا یا حبیب صلی اللہ علیکا صلوات اللہ علیکا صلوات اللہ
نظر جھوس میراج سرٹیمنا شے جارس برستل سر بطراب بھنٹی گس ہا مدین سیان بے عمل کے شمن پان سلگ موت بدکار مگر چوس امیدوار سوتی گس ہم دین سیان بے استقبال جان و دل حاضر بتاو بیٹی گس ہم دین سیان بے حشر میں تم بخشی والا اپنے دامن میں چھپانا جوڑی رہے جائے نہ خالی آئے ہیں بن کر سوالی یا نبی سلام علیک یا رسول سلام اللہم یا مالک الرکاب ویا مفتیح الابواب ویا مسبب الاسباب حی لنا سبب لا نستطیع له طلبا اللہم اجعلنا مشغولین بامرک آمنین بعدلک آئسین من خلقک آنسین بک مستوحشین عن غیرک راضین بقضائک صابرین علی بلائک قانعین لعطائک شاکرین لنعمائک متلذذین بذکرک فرحین بکتابک مناجین بک فی آناء اللیل واطراف النهار مبغدین للدنیا ومحبین للآخرہ مشتاقین الى لقائک متوجہین الى جنابک مستعدین للموت ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم اجعل التوفيق رفيقنا والصراط المستقيم طريقنا اللهم أوصلنا إلى مقاصدنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأرنا حقائق الأشياء كما هي توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وادفع عنا شر الظالمين وشاركنا في دعاء المؤمنين ونبهنا عن نومة الغافلين وارزقنا شفاعة رفاقة وصالة حماية جناب حضرت سيد المرسلين وادخلنا الجنة بسلام آمنين واحشرنا مع المتقين وخلصنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدِ لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج الأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كرم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم عزم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن سيئات أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا حبيب التوابين تب علينا ويا أمان الخائفين آمنا ويا دليل المتحيرين دلنا ويا هادي المدلين اهدنا ويا غياث المستغيثين أغثنا ويا رجاء المنقطعين لا تقطع رجانا ويا راحم العاصين ارحمنا ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر ذنوبنا اللهم استر عيوبنا اللهم اشرح صدورنا اللهم احفظ قلوبنا اللهم نور قلوبنا اللهم نور قبورنا اللهم يسر امورنا اللهم حصل مرادنا اللهم تمم تقاصيرنا اللهم نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف اللهم نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف اللهم نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأساتذنا ولأصحابنا ولأحبابنا ولأشاعرنا ولقبائلنا ولمن له حق علينا ولجميع أمة محمد عليه الصلاة والسلام. واغفر لي والحاضرين واغفر لنا ولأرواحنا ولأرواح الحاضرين والغائبين كلهم أجمعين. بلغ منا ثواب الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. وقينا ربنا شر ما قضيت وقينا ربنا عذاب القبر وعذاب النار وعذاب يوم القيامه واحشرنا مع المتقين والابرار. اللهم بحرمة هذه الأوراد الفتحية افتح لنا أبواب العنايات والكرامات ووفقنا للطاعات والعبادات واحفظنا من جميع البلايا والبليات من جميع الآفات والبليات وبارك لنا في الرزق والعمر والحسنات. اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والأمراض وصلى الله على خير خلق محمد والي واصحابي اجمعين. يا الهي رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکل حل کر شہ مشکل خوشا کے واسطے کربلا رد شہید کربلا کے واسطے سید سجاد کے صدقے میں ساج رکھ ہمیں علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے. یا الہی قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر غوث العظم کے واسطے. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب پڑے مشکل شہے مشکل کشا کا ساتھ ہو. یا الہی جب زبانیں باہر آئے پیاسے
ساقی کوثر شہ جود و عطا کا سادو یا الہی نامِ اعمال جب کھلنے لگے آئے پوشے خلق ستارے خطا کا سادو یا الہی جب بہیں آخر حساب جرم میں ان تبسم رے گھونٹوں کی دعا کا سادو یا الہی جب سرے شمشیر پہ چلنا پڑے رب سلم کہنے والے دم زدہ کا سادو یا الہی جو دعائے نیک ہم تجھ سے کریں قدسیوں کے لب سے آمین ربنا کا سادو یا الہی جب رضا خوابِ گراں سے سر اٹھائے دولتِ بیدار عشقِ مصطفیٰ کا سادو پروردگار اشمنا پی زیر مسلمان تاکس نبی سن پوز محبت کراتا اے ربا اسلام محبت کراتا اے ربا اشمنا عامل مسلمان ربا بدگری نیج نجات بے حیائی نیج نجات عشق کا رسل خدایت رب العالمین بوزن والنتی اصل خدایت اے ربا حضرنتی اصل خدایت مالکا غافل مردن کر ہدایت غافل خواتینن کر ہدایت اے مالکا سائنس اہل و عیالس کر ہدایت پروردگارہ یہ مہم دری تمو دعا کرن قدر مالکا تمنتی ہدایت پروردگاری عالمین بیمارن بخش شفا مالک الملک خدایا حاضر بیمار شفا اے ربا بوزن والے مزم بیماری مندی شفا اے ربا یہ اوراد فتحیہ اور میں وسیل ہم کی برکات فضائل میں وسیل سلام دعان میں وسیل مالکہ ہم ثواب واتنا کل انبیاء کرام خاصت نواتنا میں ثواب سائن طرف تحفت حدیت برزات اقدس مقدس حضرت یا ہمی مجتبہ محمد رسول اللہ یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا انہا بی بہر ہم من مغرکن خزیدی سہلنا اشکالنا یا رحمت للعالمین حاویو جمال نازمین تسکین جتم چل دل حزین مسکین سی بڑ برات چم یا حبیبی یا محمد یا رسول غرچ منہ لائکم دوکن کبو پروردگار واتن سواب تمام نبی صحابہ کے بارے اے مالک الملک خدایا تزن ازواج متحراتن تزن کوڑن تنجن اولادن مالکا اہل بیت کرامن تابینن تبعی تابینن اولیاء کاملینن علماء عاملینن اولینن آخرینن علل خصوص پیر ما دست گیر ما پیران پیر شیخنا شیخ سید شاہ عبدالقادر جیلانی میں یک ناگو صفا کو سالیم شب صدا بوزم دیوان چسنالیم شب مریدی لا تخف شد وعد کرمت گمن ہم بار کوتا سالیم شم نشو مزید قربان پیر وادیم ایم سالس میں آخر لالیم شم پروردگار وادیم سواب کل روی زمین کی نولیان سا خاجہ مہید نے اجمیر علل خصوص امیرنا امیر کبیر میر سید علی حمدانی رضی اللہ تعالی الہی بحق امیر و کبیر ببخشا گناہ صغیر و کبیر الہی بپا سے امیر و کبیر ببخشا گناہ صغیر و کبیر الہی بشان امیر و کبیر ببخشا گناہ صغیر و کبیر مالکہ روئی کشمیر کے اولیاء کاملے نوات میں سما حلال خزو سلطان کشمیر سلطان اللہ سلطان العارفی اے خمزہ مخدومی محبوبی صاحب کشمیر رحمت اللہ ماہ ماہ موتاج تو حاجت روا المدد یا شیخ حمزہ پیری ماں مرض ہائے بے عدد دارے ماں دے شفا یا شیخ حمزہ پیری ماں قرض ہائے بے عدد دارے ماں کن ادا یا شیخ حمزہ پیری ماں مالک واتن سواب کل روئی زمین کیا علیہ انسان حلال خصوص شیخنا شیخ العالم نوردی نورانی رحمت اللہ علیہ وسلم حضرت حرد ریشی بابا ریشی قیامد ریشی قیامد ریشی کل روئی زمین کے ریشانی کشمیرن سادات کشمیرن اولیاء کشمیرن اے رب العالمین کل روئی زمین کن اولیاء علماء صلحان اتقین اولین آخرین اسکین شہدائی کرامن پروردگاری آمین حلال خصوص واتن سواب سید سنان حضرت شیخنا شیخ زین الدین ولی سخی زین الدین بردرت آسیب اللہران یا سکے بردرت آسیب اللہران یا سکے چشمہ کین کھونہا چشموں کی خون ہارانیا
اگا ساری وی ترو حسد جت ہم دک میں ساری وی ترو حسد جت ہم دک میں چاہی آشے آسلارا یا آس کے چاہی آشے آسلارا آنیا چونیوں گرت طاقت کانسی چھا چونیوں گرت طاقت کانسی چھا جان دل کر کرے مانیا سکی جان دل کر مانیا من کا بات چانی ونتا چھکاس من کا بات چانی ونتا چھکاس کرے کنتی جنت انسان یا سکے کر ہے کین تی جنت انسان یا عرفن تی آشکن پیٹ پائی کون عرفن تی آشکن پیٹ پائی سر نئی پیٹ کون احسان یا سکھے سار نئی بیٹوں احسان یا پیر میانیوں بوز فریا دے غلام پیر میانیوں بوز فریا دے اتزوار رشتم زی یا سکے وار رچے کنزے الہی بات نمی سواب کو روی دمی حضرت بابا پایا مدیر حضرت بابا داوودی فقیر رحمت اللہ حضرت بابا مدیر صاحب بابا رجب دیر اے مالک واتنا تمام اولیاء ہر میں ثواب تین درجات کر بلند پروردگار یا اللہ پہنچاتی ہیں وصالتی ہیں زیارتی ہیں عنایت محبت دین دنیا سب بازم در پروردگار ابا تے صاحب کل روی زمین کے اولیاء ہر میں علماء کشمیرن علماء اسلامن اہل سنت والجماعت ان علماء پروردگار تین درجات کر بلند اے مالک علماء تو سلامت دنیا حضرات کی منکر مغفرت تین درجات کر بلند حسن قاضی غلام محمد سبس شہید احمد قاضی نثار سبس پروردگار ولو پن رحم کر ہو سن ہزار انسان جماعت کے ہزار انسان روی زمین کے نرواہ مسلمان انسان پروردگار عالمین واتنا افسان تر ثواب ایم اوراد ثواب پر وجہ اوراد قادری اور فادیہ ان کلمات اللہ تعالی تو شری پر نظر ثواب پر وجہ کرما تم درجہ جواب ایم کے برکت مالک اس ان حاجت کر روا اے رب العالمین اس ان حاجت دین کر روا حاجت دنیا کر روا پروردگار عالمین وسیل میں امیر کبیر اے مالک الملک خدا ایم اوراد فتی کی برکت ہے اے رب اس ان حاجت کر روا حاجت دین کر روا حاجت دنیا کر روا مالک الملک خدا یا مگر چھ عزت کی برات رزق کی برات زیارت کی برات صحت کی برات عمر کی برات ایمان کی دولت کر عطا ہدایت برکت کر عطا اے مالک ہدایت ہی برکت کر عطا مالک الملک خدا بچاؤ تمام دنیا کی مصیبتوں میں پریشانیوں میں اے مالک الملک خدا تھا در امن امان تھا خوش و خوشحال تھا بس تو سلامت دین دنیا سب پاس اندر اے مالک یہ لکھ تل نہیں دی بھائی ربا یہ لکھ تل نہیں دی بھائی مالک یہ لکھ تل نہیں دی بھائی بر زبان تھے اشھد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشھد ان محمد عبدہ و رسولہ وصلی اللہ وسلم علی سیدنا محمد و علی وصحبہ اجمعین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ اللہ رب العالمین باقی تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ الذی مستغفر اللہ الذی مستغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ واسألہ توبہ اللہم انت السلام ومنک السلام وإلیک یرجو السلام حینا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام تبارک ربنا وتعالی اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافي مزيد كرمك احمدك بجميع محمدك ما علم وما لو لو على جميع نعيمك ما علمت منها وما لو لو على كل يا محول الاحوال حول حالنا الى احسن الحال بحق عبد الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا أيديه وما خلفه ولا يحيطون بشيء من علم إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وانزل التوراة والانجيل من قبل هدى للناس وانزل شهد الله انه لا اله الا هو والملائكة واولو العلم قائما بالقسط لا اله الا هو العزيز الحكيم ونحن نشهد بما شهد به ونستودع الله هذه الشهادة وهي لنا عند الله تعالى ان الدين عند الله الاسلام قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزل الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء اللهم ارنا لقاك الكريم بلا حساب ولا ولا إله إلا الله والله أكبر من كل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا اللهم صل على سيدنا محمد عبدك وحبيبك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رضي الله تعالى عن آل رسول الله وصحبه أجمعين وعن التابعين وتبع التابعين إلى يوم الدين وعن سيدنا ومولانا ومرشدنا الشيخ محي الدين السيد عبد القادر الجيلاني الأمين المكي ربنا وتقبل منا إنك أنت السميع سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله اللهم آتنا خير الدنيا وخير يوم واصرف عنا شر الدنيا وشر يوم اللهم آتنا خير الدنيا وخير يوم واصرف عنا شر الدنيا وشر يوم اللهم آتنا خير الدنيا وخير يوم واصرفنا يا ربنا يا مولانا جميع شر الدنيا وشر يا إله الأولين والآخرين يا ذا الجلال برحمتك يا أرحم الراحمين امدادكم امدادكم نزبندكم آزادكم دردين الدنيا يا غوث الأعظم يا غوث الأعظم شكبير عالم